بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا ملك يا مالك أستغفر الله وأتوب إليه. يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله وأتوب إليه. يا هادي يا باقي أستغفر الله وأتوب إليه. يا وهاب يا تواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا حميد يا مجيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا قدوس يا سلام أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مقدر أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودي لورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك في من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا رحمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا ملك يا مالك أستغفر الله وأتوب إليه. يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله وأتوب إليه. يا هادي يا باقي أستغفر الله وأتوب إليه. يا وهاب يا تواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا حميد يا مجيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا قدوس يا سلام أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مقدر أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس.
الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودي ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك في من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا رحمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا ملك يا مالك أستغفر الله وأتوب إليه. يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله وأتوب إليه. يا هادي يا باقي أستغفر الله وأتوب إليه. يا وهاب يا تواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا حميد يا مجيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا قدوس يا سلام أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مقدر أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودي ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك في من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين.
يا الله يا رحمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا ملك يا مالك أستغفر الله وأتوب إليه. يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله وأتوب إليه. يا هادي يا باقي أستغفر الله وأتوب إليه. يا وهاب يا تواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا حميد يا مجيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا قدوس يا سلام أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مقدر أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودي لو رحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني. وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك في من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا رحمن أستغفر الله وأتوب إليه. يا ملك يا مالك أستغفر الله وأتوب إليه. يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله وأتوب إليه. يا هادي يا باقي أستغفر الله وأتوب إليه. يا وهاب يا تواب أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا حميد يا مجيد أستغفر الله وأتوب إليه. يا قدوس يا سلام أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مقدر أستغفر الله وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس.
الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودي ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك في من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين.